السلام عليكم وصحة فطوركم وصحة رمضانكم الكامل الشعب الجزائري. نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا bien وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. ندخلوا directement في صلب الموضوع. والله العلي العظيم اليوم راني حزين جدا، راني مقلق، ما عرفتش كيفاش نوصف لكم. شفت واحد الحشومة، واحد الآفة شفتها اللي jamais في حياتي شفتها، اللي soi-disant caméra cachée، soi-disant caméra cachée. عيط لطفلة mineure في التليفون، زعما راهي جاياتو او ركبها، اطلعي اطلعي. هاني هاني ça va. هاني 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 منا او لا لا هاني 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 صبتني بذراع باش صبتني يا انا خاف يشوفوني اهبط. يا ودي شوفي الغاشي برا وين احنا اخر. لا طلعي تمتم، طلعي طلعي تمتم معليش. اللي يعجبك هي تقول له ما نطلعش يشوفوني دارنا. هو ما يقدرش يهبط. لا علاش ما يقدرش يهبط برا يتلاقاها برا؟ parce que هو فنان مشهور معروف، زعما مشهور ومعروف، كاع الناس تجرى عليه، ولينا نتقاتلو بالسيوف، الكرسي شكون يقعد فيه؟ او في دنيا يجرى موراك تعبتي. راه رايح يربي لنا بناتنا وراه رايح يربي لنا ولادنا. نخلوكم حبابنا تشوفوا الفيديو، مدوا لنا رايكم واحكموا نتوما، نتفرجوه كيف كيف ونشوفوا. هاني هاني ça va لاباس. اهبط. معليش طلعي دوك. كنت في من انا خاف يشوفوني اهبط. يا ودي شوفي الغاشي برا وين احنا اخر. لا طلعي تمتم، طلعي طلعي تمتم معليش. ça va. تفرجتوا الفيديو حبابنا؟ imaginez دوك انا راني avec mes parents، avec mes sœurs، mes frères، نتفرجوا تفوت l'action هادي. حق الله تعالى خوتي غير حشومه، والله غير حشومه. شكون هادي؟ هادي بنتي هادي، تعرفي باش طلعي معاه؟ تحشمي ما تحشميش، بهدلتينا بهدلتيني على بالك شنو كديري؟ عيب ولا غير عيب؟ زاد الحاجة اللي زاد حبست لي راسي، راسي دار erreur، راه erreur راسي ما قدرتش. اللي كيفاش والديها قبلوا يكونوا في l'arrière؟ واللي زيد المشكل اللي زاد ما دخلش راسي انا مليح مليح، اللي زاد راسي حبس خلاص. يزيد الاب يهضر مع مرته يقول لها شفتي شفتي بنتك والله شفتي واش راكي ديري، زعما هو مش بويها. هذه كاع تربيتك، هذه كاع تربيتك، شتي واش راكي ديري؟ علاه la faute ديالي؟ la faute تاعك شريتي لها تليفون، والله شهادة ما شريناش تليفون انا الطفلة هذه. تليفون الناس كاع. les parents تاع الطفلة كيفاش قبلوا؟ كيفاش تقبلوا الفكرة؟ واش راكي ديري هنا؟ فهميني واش راكي ديري هنايا؟ شكون هذا تعرفيه؟ بالعقل باش نتلاقى مع تحيدك قالوا بالعقل. بالعقل. اسمع باش شكون هذه بنتي؟ على بالي بنتك يا انا اللي جيت هضرت معاك انا. دوك ولات لنا حنا اللي يدير الرداءة يكسب اسم، اللي يدير الرداءة يولي مشهور. انت انسان تروح انت لدار تاع ناس ما تعرفهمش، ما تعرفهم ما يعرفوك، تروح تقول لهم exemple راني غدوه حنتلاقى مع بنتكم، روحوا تشوفوا بنتكم واش راهي دير. يزيد يروح للدار الاخرى للدار الاخرى للدار الاخرى، يدور دزاير complet. هذا القرضاوي هذا باش يعالج اللي كيفاش نربيو ولادنا على les réseaux sociaux. انا قلت لك c'est que باش نجوزو message نوعيو الناس، parce que على بالك كاين بزاف حكايات. انت تحكي تحت الماء، انت تمشي في الظلمة، انت تحكي تحت الماء، انت تمشي في الظلمة، طير انت تجمد الماء، حنا قدامك ما كان والو، طير انت تجمد الماء، حنا قدامك ما كان والو. اللومة قويلة بين الناس ما تفرق، قيم كل واحد وش يسوى، ملوم المظلوم وإلا شراها لك، اللي راح بالقوة يجيب القوة. بابنا في الله فهم واش راح نقول اللوم لكم. اللي السؤال يبقى مطروح ديما، اعطونا رايكم في الانسان هذا، اعطونا رايكم في الفكرة اللي دارها الانسان هذا، وش هي ردة فعل اب والله اخر طفله mineure كي يجيك واحد براني يقول لك راني رايح غدوه نتلاقى مع اختك واركب معايا في الطوموبيل، وش هي ردة الفعل تاعك؟ والسؤال يبقى مطروح. حبابنا، ما بقى لنا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. كاين واحد الكوبلي نقولوا لك هذا وين تفكرت، نقول لك رمينا المحارم هاك الصرف ولايم، ولا راك باغي طير لازم جناح قوي، عييت حاشم كونك فاهم، الزرع باش ينبت لازم يكون راوي. donc نسمع لك la chanson هذه. حبابنا، نقول لكم تهلاو في رواحكم et merci beaucoup. abonnez معنا sur ma page et sur ma chaîne YouTube. à la prochaine ان شاء الله. يا ورمينا المحارم هاك الصرف وليم، باغي طير لازم جناح قوي، يا وعيت حاشمة وكونك فاهمة، يا والزرع باه ينبت لازم يكون راوي، يا وخاطينا ال vice قسمة غيسة، إلا انت في حل الذل داير ظل، اخدك مني نعلب عيسى، لو تخرب تحصل وما لبعيد توصل.